المفضلة هلا. تعالي هو لا مو هذا، لازم تبع ال concealer ليتا. فهلا بعد نشوف شو اسمه، بعد ما نشوف شو اسمه ال concealer نعمل هيك. مشتاق. خليني اوتوماتيك. وين الحبيب اليوم؟ هاي الغنية عراقية مو؟ بس بحسها خليجية. بس قديمة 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 قديمة، لا تقولي بس. ايه ايه بعرف، بس بحسها خليجية ما بعرف. البلاشر اللي راح شوي عم تشوفه لأنه هيك. أنا كتير إنسانة بحب الخدود الحمراء. تعملوا هيك، تعملوا هيك، مشان انا وحده من الناس لما يعني في ناس ما بعرف بحسهم ما بيعرفوا انا عندي تخطيط هون دائما. انا كمان. كتير، كتير. هون مو؟ ايه. هون انا كمان ايه. ما عم ترطبي. بفضل اعمل حركات بدون ما احكي. فهيك خلصنا، مو خلصنا هلا يعني، بس خلصنا. فانا شو حنشرب مويه جوز. ايه. ما عم ترطب. لقيت فرشة ال contour، I love you. بعمل هيك هيك. رح اروح احط اغاني يا زلمه، بحب الاغاني. هيك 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 up. تعالي لا ادمج لي. تب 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 تب. هيك استنوا، صايرة makeup artist يا جماعة، صايرة رينا فرع اثنين. اعمل قبل ما اروح اعمل حواجبي وعيوني وهيك شغلات. خلصت الوجه. هلا بشو اروح اثبت بس شو عملت هلا، لانه مثل ما قلت لكم هذا اكثر شيء بخطط عندي، فلهيك لازم اثبته قبل ما اروح اعمل اي شيء. بسم الله. مثل ما قلت لكم هذا اكثر.